ميمتي يا ميمتي، كاع حويجات عروب سرقوهم، خلاو لي 10 يوطا. وحد وانت مالك هاد الراجل؟ ويتبعك البلا بتبارك الشيخ. انت مالك؟ انت ليش داير الصابون اصلا في الدروج؟ وانت راني درتها على قبل الشفار. يا بنتي راني خويت المقاطع ودرت المسمار. جاد هاد المرة الا جابوه باينة قز ويجيبها في راسو. يا ويلي يا ويلي على غدايدي، ها عرفوني سافرنا وداروا ما بغاو. اما شي دا كاع الشرايطات اللي كانوا. اش دا؟ دا لك سروالك ازرق. الله، داك اللي كنلبسو في العيد. ها ودا الجاكيطات بجوج. هي اقول عروب داكشي ديالك كله مشى. واش دا ليا غير ديالي انا؟ داكشي ديالك انت ما مشى لك والو. وانت راه باين هاد الشفار راجل، اش غيدير بحوايجي انا؟ وعلى هو مالو جاي يسرق ولا جاي يدي ما يلبس؟ ملي تشدوا عروب سولو هو خير. ويلي يا ويلي على غدايدي، انا عروب اللي خالع الدرب كامل نولي على اخر يامين تسرق. خاصك عروب تدور ليا السطح بالكرياج. هيا حنا نديرو المدفع حسن. انا لا جيت عليا هادي ليا جوج مدافع على يدي ليا الذهب. تبارك الله على الاميرة ديانا ذهبي، عندك خاتم وطانقه وطانقه مضرب بندور عليهم انا كرياج. ايوه على حنا بيتي نبقاو عند الشفرة. شوفي يا شي الشفار راه يرجع عاد تبعيني وسكتي.